دونك الشباب غنشوفوا لا بارتي دابا سيلندريك. شفنا لا بارتي بريزماتيك، لا ريزومي ديالها كتحيد لينا ابي بلون. لابي بلون ديالنا كتحيد لينا 3 دوغري ليبرتي 1 2 3. ابي لينيير كتحيد لينا 2 دوغري د ليبرتي 4 5. و ابي بونكتويل كيحيدوا لينا اون سول دوغري د ليبرتي اللي هي 6. في السونتراج او بيان في لي بياس سيلندريك، في لي بياس سيلندريك نورمالمون في لي زيناج ديالنا كنحيدو 5 دوغري د ليبرتي، كنحيدو 5 دوغري د ليبرتي. دونك كنخليو واحد دوغري د ليبرتي ديال الروتاسيون سوا سور زد سوا سور اكس سوا سور ايكغيك. نورمالمون في التورناج كنخليو ديال زد الروتاسيون سور زد باش تدور لا بياس مع الموندغ. دونك كنديرو 5 هادو، سوا كنديرو سونطراج كور سوا كنديرو سونطراج لون. سونطراج كور امتى كنديروه باش تفهموا مزيان قبل ما ندوزو ليكسبليكاسيون ديال هادشي. سونطراج كور ملي كتكون عندنا لا بياس قصيره، يعني لو دياماتر ديالنا لا لونغور ديال هاد لا بياس ديال السيلندر ديالنا كيكون قصير، دونك كنفكروا في سونطراج كور دونك حيت هي قصيره. ملي كتكون عندنا لا بياس ديالنا طويله هنا، شوف هنا كتكون عندنا لا بيس ديالنا ها هي طويله، كنقولوا كنفكروا في السونطراج لون. دونك كنفكروا في السونطراج لون. دونك الا عندك لا بيس قصيره كتقول لا لونغور ديالها قصير كنقول سونطراج كور. الا عندنا لا بيس لا لونغور ديالها طويل كنقولوا سونطراج لون. دونك دابا اجي نشوفوا السونطراج كور شحال كيحيد لينا والسونطراج لون شحال كيحيد لينا. دونك سونطراج كور، دونك هنا اون بلاس maintenant le cylindre se diffuse sur le V court. Donc هنا عندنا صغير درنا في الوسط، حطينا في الوسط. Donc on considère qu'elle tient en équilibre sur 2 points. Donc نفترض بان هذا السلندر شد ليكيليبر ديالو غير ب 2 بوان 1 و 2. غنمشيو نشوفو دابا الليزون لينيير انيلير سونطراج كور اش غيحيد لنا. دابا بوتون ديبلاسي لو سيلندر سويفون تي اكس. واش يمكن لينا نديبلاسيو السيلندر ديالنا تي اكس؟ ها هو تي اكس يديبلاصا هكا، وي غيديبلاصا، ها غيديبلاصا، ما عندنا حتى بروبليم، ما كاينش اللي غيحيدو. بيان هنايا تي اكس. دونك هنا في هذه الحاله هذه في هذه الحاله هذه ديال هذا الفي هذا ما حيدش لينا ترانسلاسيون سور اكس. ها الاولى بقات هنا بوتون ديبلاسي لو سيلندر ديالنا سويفون تي ايكغيك. واش يقدر نديبلاسيو في تي ايكغيك؟ ها هي تي ايكغيك نديبلاسيو هكا يمشي هكا ولا هكا، ما يمكنش. كاين لوبستاكل ديال التو ولا ديال الان ما يخليش يمشي هكا، ما يمكنش يمشي هكا. حط السيلندر ديالنا وقول واش يقدر يمشي، ما يديبلاصاش. دونك هنا تي ايكغيك غتحيد، هنا تي ايكغيك نو. دونك هنا هاد الفي هذا حيد لنا الاولى، ها الاولى تحيدات تي ايكغيك. غنمشيو لتي زد. واش يمكن لينا نديبلاسيو لو بور ديالنا هذا في تي زد؟ نحطو لو بور ديالنا نهبطو هكا في الزد ما غيهبطش. شفتوه؟ دونك هنا السونطراج كور ديالنا ما يقدرش يتحرك لينا يهبط لينا. دونك هنا تي زد ها هي تحيدت حتى هي. دونك تو سامبلومون السونطراج كور كيحيد لينا جوج ديال لي دوغري د ليبرتي، جوج ديال لي دوغري د ليبرتي في هذا لوكا هذا اللي هو ترانسلاسيون سور ايكغيك ترانسلاسيون سور زد. نخلي نشوفوا لي روتاسيون واش يحيد لينا شي حاجه. روتاسيون سور اكس واش يمكن لينا ندورو في اكس؟ وي نقدر ندورو في اكس. دونك ما تحيداتش، وي تحيد. نمشيو للايكغيك. واش يمكن لينا ندورو في الايكغيك؟ في الايكغيك هكا يمكن لينا نتحركوا في الايكغيك هكا، تقدر تحرك في الايكغيك ديالنا تقدر تحرك. دونك ما تحيدش لينا الايكغيك. و الزد اللي شفتوها الزد يقدر نهزو نحركو في الزد يدور لينا في الزد هنايا يعني ما تحيدش. دونك السونطراج كور ديالنا كي إليميني لينا 2 دوغري د ليبرتي اللي هما دو ترانسلاسيون، وكيبقاو 4 هنا، كيبقاو عندنا 4 هنايا نورمالمون ما محيدينش، 4 هنا ما محيدينش. نورمالمون الا بغينا نحيدو هاد دو ترانسلاسيون هما هادو. نورمالمون الا بغينا نحيدو قلت لكم انا نورمالمون لي بيس سيلندريك خصكم تشدوها سميتو كنحيدو 5 دوغري د ليبرتي كنخليو وحده 5 دوغري د ليبرتي. الا بغينا نحيدو هاد 3 ديال لي دوغري د ليبرتي ونخليو غير تيزر خاصنا نحطو واحد لابي بلون هنا. دابا هنا في هاد لابي بلون الا حطيناه هنا هكا حطينا واحد لابي بلون هنايا، لابي بلون شحال كتحيد لينا 3 دوغري د ليبرتي وكتبقى لينا وحده ديال الروتاسيون ماشي مشكل. دونك
خاصنا نحطوا واحد لابوي بلون، واحد لا بياس هنايا، نديرو ابي بلون هنا باش يحيد لنا الترانسلاسيون ديال اكس، ما يبقاش يتحرك الاكس هكا، ما يقدرش يدور في الاكس حتى هو، غيشدو لوبستاكل ديالو، والروتاسيون ديال ايكغيك حتى هو ما يقدرش يتحرك. دونك يبقى لنا الروتاسيون سور زد. دونك حنا اللي مهم عندنا هو السونطراج كور ديالنا، كنحيدو 2 دوغري د ليبرتي، وكيبقى لنا سوليسيون باش نحيدو 3 ابي بلون. دونك دابا في لي بياس اللي هما سيلندريك، اللي هما سيلندريك اللي عندنا في لا لونغور ديالهم قصار، يعني عندنا لا سوليسيون وحده اللي عندنا لا سوليسيون ديالنا هي كنديرو سونطراج كور، كنسمى سونطراج كور. هاد السونطراج كور مع من كيكون ابي بلون كيحيد لنا 3 دوغري ليبرتي، وكيكون عندنا سونطراج كور اللي هو 2 دوغري ليبرتي اللي شفنا هنا الا كانت عندنا بياسه. دونك هنا سونطراج لون، نجي نشوفو دابا الا كان عندنا واحد السيلندر طوال هنا. دونك ce cylindre long est placé sur 2 V، عندنا 2 V courtes، عندنا 2 V يعني 1 2 3 4. غير من هنا يبان لكم بان 4 غيحيد لنا 4 ديال لي دوغري د ليبرتي. هايا حيد لنا جوج، قبيله حيد لنا جوج، وهذا غيحيد لنا جوج عاوتاني ديال في غيحيد لنا جوج، يعني غيكون عندنا 4 ديال لي دوغري د ليبرتي. دونك نمشيو لهنايا باش نشوفوا هنا تي اكس. تي اكس واش غيديبلاصا في تي اكس؟ باقي غيديبلاصا في تي اكس، دونك ها هو ما تحيداتش تي اكس. هنا تي زد، دي زد اصلا تحيدات في الاولاني، هنا تي زد تحيدات وي، غتحيد لينا تي زد ما عمرها يتحرك. وفي تي ايكغيك تحيدات لينا حتى تي ايكغيك حيدها لينا الاولاني. دونك سونطراج هنا تي ايكغيك راه تحيد حتى هي تيليمينات. دونك هنا تي ايكغيك راه تيليمينات، هنا تي ايكغيك عندنا تي زد و تي ايكغيك تيليمينا. غنمشيو ديريكتومون لا روتاسيون، لي روتاسيون ديالنا هي تي زد تحيدات حتى هي. دونك غنمشيو لي روتاسيون سور اكس. في هذه اللحظه هذه الا حطينا لو كور ديالنا في الاكس راه غيطول هذا. دونك هنا في هذه راه بقات تي اكس والروتاسيون سور اكس راه باقيين. نمشيو الروتاسيون سور ايكغيك. واش الروتاسيون واش يقدر يدور لنا لو كور ديالنا هكا في الايكغيك ديالنا؟ في الايكغيك كاين واحد لوبستاكل ديال هذا الكات ما يمكنش ليها يدور. دونك غيحيد لنا ار ايكغيك ديالنا، غتحيد لنا ار ايكغيك ديالنا، ما يمكنش يدور لنا لو كور ديالنا. هنا ار هاهي ار ايكغيك تحيدت لينا، ما يمكنش لينا. ار زد، نمشيو لار زد. ار زد لهجي الفوق هكا، واش يمكن لينا يدور هكا؟ لا، راه شداه هنا. كيفاش كان غير في في واحد كان كيدور، ولكن هنا ما يمكنش يدور حيت شدوا هذا الفي الثاني، الفي الثاني يشدوا، يعني الروتاسيون سيغ زد ما غيدورش. دونك هنايا غتبقى لينا غير روتاسيون، غيبقاو لينا يعني سونطراج لون. في الخلاصه ديالنا سونطراج لون كيحيد لنا 4 دوغري ليبرتي، 4 ديال لي دوغري ليبرتي، 1 2 3 4 اللي هي ترانسلاسيون سور اكس و ترانسلاسيون سور y، ترانسلاسيون سور z، والروتاسيون سور z، والروتاسيون سور y. كيبقاو لنا جوج ديال لي دوغري د ليبرتي ديال الترانسلاسيون اكس والروتاسيون سور اكس ما محيدينش لينا. دونك هنا في ليزون بيفون غليسون سيبريمي 4 دوغري د ليبرتي دو ترانسلاسيون اي دو روتاسيون. وبقات لينا لو شوا ديالنا هنايا، لو شوا ديالنا باش نديرو واحد نحيدو بونكتيال. بقات لينا غير وحده نحيدوها وتخلي الاخرى السادسه تبقاها ليبر. دونك هنايا اغوتوني، خاصكم هادشي هذا تعقلوا عليه دابا. اغوتوني في لي بياس بريزماتيك كنديرو ابوي بلون 1 2 3، ابوي لينيير 4 5، و ابوي بونكتيال 6. في لي بياس سيلندريك عندنا دو شوا، يا كنديرو سونطراج كور يا كنديرو سونطراج لون. سونطراج كور كيتحيد لينا 2 دوغري د ليبرتي وكيبقاو لينا 3، حيت السادسه ما كنهضروش عليها. حتى هذه السادسه ديال ابل بونكتير كدور مع لا ماشين، كنخليوها ليبر، خاصها دير الروتاسيون ديالها هذه. دونك شحال بقى لينا 3. وشنو هو لا سوليسيون اللي تعطينا هاد 3؟ ما يمكنش نديرو ابي بونكتير غنديرو ابي بلون. دونك هنا سونطراج كور كيكون معاه ابي بلون. هنا سونطراج لون 4 دوغري د ليبرتي، شحال بقات لنا وحده، يعني ابي بونكتير. السوليسيون ديالنا عطينا ابي بونكتير. هادشي اللي كاين دابا. عاد غنمشيو لواحد ليكسبليكاسيون اخرى. دونك هادشي اللي كاين في سميتو. نتمنى بانكم تفهموا. المهم كتبوا لي كومونتير الا ما فهمتوش شي حاجه، نعاودو نشوفوا اكثر ديتايو هادشي اكثر.